لك يا ابني ما حدا معاديك، واللي عمله ابو شهاب متفق عليه بين عضوات الحارة. شيخي يعني على علمك شفيقة بتعرف تطبخ مهزلة، والله هاف في نفسي عليها من يومين ثلاثة. تساندوني لأعرف وين راحوا ذهباتي. يا ابو ابراهيم اذا عندك حل يرجع لك حقك، نحن بنوقف طريقك. انا بدي اشتكي على ابو عصام الى المخفر. لا يا ابراهيم لا، هي ما حبيتها منك. شوف يا ابو ابراهيم، نحن عملنا يلي علينا، لانه اللي بجيبتي بجيبتك واللي بجيبتي بجيبتي بجيبتك واللي بجيبتك لغيرك. الله يفرق بيناتنا بجاه الحبيب المصطفى. امين. واذا كنت مفكر انك تشتكي تقدم معروض بالمخفر، فوتي على الحارة ما عاد لك. واذا قال لك اعلك شي مرة انك تفوت على الحارة ما راح تطلع منها الا معلق على بابها. يلا انقلع. موضوع الحارس ابو سمعو ما جد فيه جديد يا زعيم، ولازم نلاقي له حل. مثل ما بتعرف نحن عينا ريال مؤقتي. خلص عينوا حارس جديد للحارة لبين ما نعرف شي عن ابو سمعو. ما بصير شيخي، لانه في فرمان جديد طالع بيقول انه الحارس ياكل قتله حشك ولبك. شو هالحكي؟ وهذا اللي بده يصير. شو هالفرمانات اللي ما لها طعمه؟ حارتنا ونحن حرين فيها وبنعين الحارس اللي بنلاقيه مناسب. هذا الفرمان جاي من فوق شيخي. شو هالفرمانات اللي ما لها طعمه؟ اسمعني منيح ابو شهاب، انا بدي شيخي ياكل قتله حشك ولبك. الله يعافيك يا رب. شلونك؟ الحمد لله. معلومك ارضي بالمليحه كبيرة كثير. ايه كل فلاح اذا ما كنت فوق راسه ما بيشتغل من قلبه رب. كيف اختي سعاد والشباب والبنات؟ شو اخبار الحمام بغيابي؟ ليش جايبين حارس جديد على الحارة؟ وين هو بسمعوه؟ ولك خرصت يا كلب يا واطي. يا عصام. اهلين ابن عمي. اهلين اهلين، امسكي ايدي سعاد، امسكي امسكي. شو هذا؟ منين الزيتونات؟ هدول. ليش رجع اخي ابو قاسم من المليحه؟ ايه رجع رجع. لك الاولاد ماني سامع لهم حس، وينه؟ والشباب ناموا، البنات سهرانين عند خاطر بالبيت. شو هالحكي؟ انا مو 100 مرة قايل ما بيصير تاخير برات البيت بعد المغرب؟ يا ابن عمي البنات بدهم يتسلوا، شو فيها اذا انت طالق. السلام عليكم عبدو، شو عم تسوي هون؟ والله يا زعيم قلقت هيك شوي وما اجى. يلا انقلع. اب ماجد. مو زعيم. واذا قال لك اعلك شي مرة انك تفوت على الحارة ما راح تطلع منها الا معلق على بابها. يلا انقلع. امرك زعيم. يلا تصبحوا على خير.